بسم الله الرحمن الرحيم. وأستغفر الله من كل ذنب. يا الله يا رحمن يا مقلب القلوب، يا غفار يا قهار يا مقلب القلوب، يا ذارئ يا بارئ يا مقلب القلوب. وأستغفر الله من كل ذنب. يا رحيم يا كريم يا مقلب القلوب، يا غني يا مغني يا مقلب القلوب. وأستغفر الله من كل ذنب. يا جمال يا جلال يا مقلب القلوب، يا قدوس يا سلام يا مقلب القلوب. وأستغفر الله من كل ذنب. يا كافي يا شافي يا مقلب القلوب، يا ملك يا مالك يا مقلب القلوب، يا معبود يا موجود يا مقلب القلوب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. حسبي الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله منتهى. أشهد لله بما دعا وأنه بريء ممن تبرأ، وأن لله الآخرة والأولى. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء، فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا، أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع. اللهم اشف عبدك ينكو لك عدوا أو يمشي لك إلهي صلاة. اللهم رب الناس أذهب البأس اشفي، وأنت الشافي
لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. وأستغفر الله من كل ذنب. يا الله يا رحمن يا مقلب القلوب، يا غفار يا قهار يا مقلب القلوب، يا ذارئ يا بارئ يا مقلب القلوب. وأستغفر الله من كل ذنب. يا رحيم يا كريم يا مقلب القلوب، يا غني يا مغني يا مقلب القلوب. وأستغفر الله من كل ذنب. يا جمال يا جلال يا مقلب القلوب، يا قدوس يا سلام يا مقلب القلوب. وأستغفر الله من كل ذنب. يا كافي يا شافي يا مقلب القلوب، يا ملك يا مالك يا مقلب القلوب، يا معبود يا موجود يا مقلب القلوب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. حسبي الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله منتهى. أشهد لله بما دعا وأنه بريء ممن تبرأ، وأن لله الآخرة والأولى. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء، فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا، أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع. اللهم اشف عبدك ينكو لك عدوا،
أو يمشي لك إلهي صلاة. اللهم رب الناس أذهب البأس اشفي وأنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا، وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، بحق محمد وآل محمد.